بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هعمل معاكم مكرونه بالبشاميل، وهعملها بطريقه كريمي وجوسي كده، هتعجبكم جدا. زي ما انتوا شايفين كده، احلى من المطاعم. جربوا طريقتي هتحبوها جدا. كده انا هسلق معاكم المكرونه. طبعا انا غليت الميه، وهنزل بكيس ونص من المكرونه القلم، وهضيف عليها معلقه من الملح، وهضيف عليها معلقتين من الزيت. وطبعا هسيبها تتسلق معايا ايه، نص سلقه كده يعني. تمام. وكده انا فرمت البصلتين فرم ناعم على 3 معالق من السمنه. وطبعا هدبل البصل، يا دوبك هدبل البصله بس. وهنزل باللحمه المفرومه بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده، وهشوحها شويه، وبعدين هنزل بالفلفل الاسمر وملح. وبرضو هشوحها شويه كمان. واول ما تخش في تسويه، هنزل ايه بكوبايتين من عصير الطماطم. وانا بحب اضيف الطماطم للمكرونه، طبعا بتديها تسكيره كده جميله. وطبعا من شروط نجاح المكرونه الجوسي ان احنا هنزود الماده الدهنيه شويه كده. انا نزلت بقرن من الفلفل، وهنزل بعصير الطماطم. وزي ما قلت لكم، هزود الماده الدهنيه شويه، ان كانت سمنه بقى ولا زيت، بالنسبه يعني للبشاميل. يعني لو انا بحط 3 معالق مثلا من السمنة، هخليهم 5، علشان تبقى جوسي وناعمة وجميلة كده وكريمي وحلوة تعجبكم. انا كده ضفت 3 معالق من السمنة على معلقتين من الزيت، و4 معالق من الدقيق، وهضيف كيلو وربع من اللبن. ولازم اخدم التسوية بتاعتها زي ما انتوا شايفين كده. ما نستعجلش، نقلبها كويس، نقلب الدقيق مع السمنة كويس قوي، وبعدين ننزل باللبن بتاعنا بقى. زي ما انتوا شايفين كده، انا ضفت كيلو وربع من اللبن. زي ما انتوا شايفين القوام بتاعها جميل جدا جدا. طبعا انا استمريت في التقليب عشان ما تكلكعش مننا. وزي ما انتوا شايفين قوام البشاميل جوسي وجميل ازاي. هضيف بقى شوية كده على المكرونة، كبشتين كده على المكرونة، وهقلبها كويس، واحضر بقى الطاجن بتاعي. وهضيف برضو معلقة من البشاميل زي ما انتوا شايفين كده. طبعا شفتوا البشاميل ناعم وجوسي وجميل جدا. جربوا طريقتي هتحبوها قوي قوي. وكده انا ضفت نص كمية المكرونة، وبعدين نزلت باللحمة المفرومة زي ما انتوا شايفين كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه وسلم. وكده برضو ضفت معلقة كده من البشاميل على الوسط بتاع اللحمة زي ما انتوا شايفين، وهنزل بباقي كمية المكرونة. ضفت بقية كمية المكرونة زي ما انتوا شايفين، وبعدين هنزل بالبشاميل بتاعي بقى. شفتوا بقى جميل ازاي، قوامه كريمي وحلو جدا. لو قعد لتاني يوم في التلاجة، وجينا حطيناه في الفرن كأننا لسه عاملينه. طريقة جميلة هتعجبكم جدا، جربوها. طبعا هضيف جبنة رومي كده على وش البشاميل، وهدخلها طبعا في الفرن على درجة حرارة متوسطة، وهسيبها بقى لمدة ساعة الا ربع كده براحتها خالص. طبعا هنا حفيدتي هتعجبها المكرونة، وهتقول لكم بقى ايه، واو. متنسوش بقى اللايك والشير والسبسكرايب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.